مستحيل، هذا حلاق. ها، شو مسوي بيك؟ ها، وين بيتكم؟ نار قريب؟ اي قريب. وهذا وين حلاق؟ هذا شو مسوي بيك هيك؟ هذا هناك حلاق، اعطيته كل فلوسي وما زين. كل فلوسك اعطاك اياه وهيك سوى بيك؟ ايه. وعقب باكر عيد؟ شو اسوي؟ تعال تعال تعال، حسبي الله ونعم الوكيل. باكر عيد وماك شغل من الصبح لحد هسه قاعد. حيدر، شوف ذول الاثنين زين، واحد منهم على حسابك وبعدين راح اشوف النتيجه. والله الله جابك، تعال خلي زينك على حسابي. ولد الرسام، هذا جيراننا عمي يتيم، بس ديروا بالكم عليه. نعيما حبيبي. عاشت خليها إيدك. على حسابه هاي. عاشت ايدك، تستاهل مليون like على هاي الحلاقه. وانا معدي هديه. هدية. هاي for you، لان عمره اقل من 17 سنه فاعطيه اياه، يستاهل. والله يعني عمرك وديك اقل حبيبي. من 17 سنه وتعطيه هديه إيه، for you؟ اعطيه هديه، يستاهل. صدق انت تفتهم. والله وديك. ايمن، انت مو اعترضت على درجتك بنص نعم. السنه؟ طلعت ناجح. وانا واثق من نفسي ناجح، فلذلك اعترضت. عاد انا بدربك هم ارد احلق. حيدر، انا هم ارد احلق. انا ما اريد احلق، ما دام جاي قلت احسن ما ارجع فارغ. شفت بعينك، ساعدت واحد الله رزقك، لو تساعد يوميه واحد. ونعم بالله.